السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حامدا ومصليا أما بعد. أيها الأحباء الكرام، نحن نسكن في بلاد توجد فيها الشرك والبدعات، وحيث يطوف الناس حول القبور يدعونهم ليلا ونهارا ويمدون أيديهم أمام القبور. وفي هذه الأحوال لقد أسست مدرسة قباء لتحفيظ القرآن الكريم في عام 15 بعد 2000 بمدينة كدبا من ولاية آندھرا پردیش الهند. الطلاب يحفظون القرآن الكريم ويدرسون بعضهم القرآن الكريم نظرا أيضا. وفي هذه المدرسة يدرس الطلاب التعليم العصري أيضا في الإنجليزي بعد الظهر إلى صلاة العصر كل يوم. وبعد صلاة العصر الطلاب يلعبون في الميدان نحو كرة القدم أو كرة اليد أيضا. وأرباب الجامعة يهتمون الرحلات مرتين في كل عام. وبعون الرب الكريم وبحمد الله تبارك وتعالى هذه المدرسة تسير وترتقي يوما فيوما. التعليم والسكن والطعام كلها مجان للطلاب. لماذا؟ وآباء الطلاب أكثرهم فلاحون ويعملون في حقولهم ليلا ونهارا، فلهذا أرباب المدرسة يحاولون ويتفكرون لهذه المدرسة ولهؤلاء الطلاب ليلا ونهارا. يلتمس أرباب الجامعة والمدرسة من أهل الخير والمال والفضل أن يمدوا يد العون في مجال تحفيظ القرآن الكريم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. ونلتمس من أهل الخير والمال أن يعطوا الزكاة والدعم المالي لهؤلاء الطلاب الذين خرجوا من بيوتهم لحفظ القرآن الكريم ولطلب علوم الديني والعصري، والله لا يضيع أجر المحسنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.